السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شو أخباركم؟ عساكم طيبين. الفيديو هذا أنا أشوفه من أهم الفيديوهات اللي لازم تتابع قبل ما تاخذ أي منتج من منتجات بولار. منتجات بولار لا تعني شيء أبدا إذا ما تعرف تعمل كونكت ما بين الموقع وبين تطبيق الجوال مع الساعة، وشلون تستفيد من الأرقام هذه. إذا ما عرفت تترجمها على أرض الواقع، كم كالوري تاكل، كم كالوري انت محتاجه عشان تقوم بالنشاط هذا، وش هدفك؟ تنزل بالوزن، تثبت وزنك او ترفع وزنك. كل الاهداف هذه منوطه تماما بعدد السعرات اللي انت قاعد تحرقها طول الاسبوع، مو بس باليوم. فتقدر تتابع نشاطك طول الاسبوع، الشهر تشوف الاسبوع هذا كيف نشاطك، الشهر هذا كيف نشاطك، الاسبوع الجاي تقدر تسوي لك بروجرام كامل. مثلا لنفترض ان احنا الحين في سبتمبر، في ديسمبر عندك هاف ماراثون حاب تجهز له، بس انت مو عارف كيف الطريقه المثلى انك تكون لما يجي ديسمبر انت تكون جاهز. الان راح نروح كلنا مع بعض نفتح التطبيق، نسوي اكاونت، نوريكم وش فيه بالتطبيق تماما، طبعا عن طريق اللابتوب. عن طريق تطبيق الجوال برضو الخيارات شوي محدودة، بس راح نتطرق له. فخلينا نشوف. هذا الموقع موضح قدامكم follow.polar.com، هو الموقع اللي انت تحتاجه على اساس يكون عندك اكاونت وتقدر انك تدمج اي منتج من منتجات بولار بالاكاونت حقك وكيف تستفيد منه. بداية انت تحتاج انك تسوي اكاونت جديد، كل اللي تحتاجه معلومات جدا بسيطة. طب زي ما انت شايف كيست لهم جدا بمعلومات على اساس بس اعلم كيف تسجل. بداية راح يطلب منك الاسم الاول، بعدين الاسم الاخير، بعدين الايميل، راح يطلب منك تعيد الايميل. كل المعلومات هذه فيك بس على اساس اعلمك. باسورد، بعدين تعيد الباسورد، اللوكيشن حقك، واهم شيء تختار البيرث داي. هنا جدا مهم لان البيرث داي اللي راح تختاره مبني على معادلات كثيره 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 تعتمد على عمرك. فمعادله السعرات، تتبع السعرات بذكاء، كلها تعتمد على عمرك. هنا بعدها توافق على كل شروطهم من ناحيه استخدام الساعه، تعطيها اوكي وتحط كرييت اكاونت. كذا صار عندك حساب بولار. يحتاج بس مصادقة عن طريق الإيميل، وبما أن كيسنا لهم فما راح نعمل مصادقة، راح أفتح حسابي الشخصي على أساس أوريكم كيف تستخدمون حساباتكم اللي راح تسوونها. زي ما أنت شايف هذا حسابي الشخصي. قبل ما أروح لأي شيء راح تروح لحسابك هنا، تروح للسيتنج، تضبط الإعدادات على حسب وضعك أنت. هنا زي ما تشوف اسمي الثاني، إيميلي، طبعا إيميلي راح أغطيه هنا أساس ما أحد يهكرني يا جميلين. بعدها نروح للديلي اكتيفيتي. جدا مهم تعرف الديلي اكتيفيتي وش وضعها، انت بليفل 1 او ليفل 2 او ليفل 3. ليفل 1 وش يقول لك؟ if your day included only a little sport and a lot of settings، يعني انت بيومك نشاطك بسيط وجلستك كثيرة، اختار ليفل 1. اذا لا والله انت تتمرن واجد، 2. هنا إذا اخترت ليفل 3 فأنت تتمرن بما يقارب، يعني نتكلم عن 1.5 ساعة جري، تتكلم عن مشي 3 ساعات، هذا ليفل 3. طبعا هو شرح بسيط هنا لكل مستوى عشان تجيب 100%. هنا يقول لك بس امشي 2 ساعة، اجري 57 دقيقة، جري بسيط. طبعا ليفل 2 1.25 ساعة. ليفل 3 طبعا هذا بس شرح بسيط على أساس أنت كيف تجيب الجول حقك. بعدين نعمل سيف، نروح لليورو بروفايل. اليورو بروفايل عبارة عن إيش؟ عن صورتك الشخصية زي ما أنا حاط هنا، بعدين اسمك، الرياضات المفضلة بالنسبة لك، موقع سكنك، واللوكيشنز. البرايفسي بس فكرتها انه انت حاب انه الفولورز اوتوماتيكلي يضيفونك مثلا يس اور نو، تحت مشاركة تفاصيلك مع الناس اللي راح تضيفهم، يضيفونك عن طريق التطبيق اللي مسوين اكاونتات في بولر. تبغاها بابليك ولا بس الفولورز اللي يشوفونها؟ انشطك طبعا او برايفت في كل الاعدادات. واهم شيء عندي في كل اعداد تسويه تروح تعمل سيف على اساس ينحفظ. جنرال جدا مهمة، جدا جدا مهمة. اسبوعك متى يبدأ؟ يوم الاثنين، يوم السبت، يوم الاحد. بالنسبة لي يبدأ اسبوع يوم السبت. الداتا فورمات كيف تبغى يعرض لك التاريخ؟ تبغى يعرضه يوم شهر سنة، او شهر يوم سنة، او سنة شهر يوم، زي ما تحب. ايش تبغى التفصيل حق الداتا سبارتر؟ ايش تبغى؟ دوت ولا سلاش ولا داش؟ تبغى 24 ساعة ولا 12؟
تبغى بالنسبة لسبارتر تايم فورمات تايم تبغى نقطتين ولا نقطة، وتبغى نظام اليونت حقك مترك ولا تبغاه بالفيت النظام البريطاني. طبعا انت اكيد راح تختار، كلنا راح نختار المترك لأننا متعودين على الكيلومتر، مو متعودين ابدا على موضوع الفيت والباوند وهالسوالف. اللغة للأسف ما إلى الآن ما في عربي، نتمنى بالمستقبل القريب أنهم يضيفون. بالنسبة للنوتيفيكيشن ما في شيء أقدر أضيف لك معلومة فيه. بكل بساطة إيش حاب أن النوتيفيكيشن تجيك لما شخص يعمل لك لايك ولا شخص يعمل لك كومنت وخلافه، يعني سهل جدا أنك تعرفه. نجي للمهم هنا، المهم أنت ضفت أشخاص هم أضافوك، هنا تلقى تفاصيلهم كاملة، هنا راح تلقى كل شيء يسووه. مثلا أخوي عبد العزيز النفيسة في يوم الأحد الساعة 7:18 مارس رياضة سترينث تريننج على ساعة بولر A370، مارسها في ساعة أحرق فيها 305 كالوري. وتفاصيل الساعة تقدر تعمل اللايك، تعطيه كومنت بأي شيء سواه، مثلا تكتب له good وترسل له. طبعا راح يجيه تفصيل ان انا اعطيتها لايك. ركز معي هنا، لازم تعرف حاجة جدا مهمة على اساس توازن الاكل اللي قاعد داخل جسمك مع الانشطة اللي قاعد تقوم فيها. في شهر جولاي 2018 في الاسبوع الاول من هالشهر، لاحظ اني كان حرقي عبارة عن 30,000 سعرة طول الاسبوع. طول الاسبوع نتكلم، كان الافرج بالنسبة للاكتيفيتي 210 من الجولز. فلو نفترض مثلا اني انا اكلي قاعد اكل 3000 سعرة حرارية، نضربها في 7 راح يعطينا 21,000. راح ننقصها من التوتال كالوري طول الاسبوع اللي هي 30,000، فراح يكون في عندي الماينس 9000 سعرة. 9000 سعرة هذه ماينس عندي، أنا هدفي إني أنزل بالدهون، ف9000 سعرة هذه جدا كويسة. ولكن لو كان هدفي محافظة على الوزن، لازم إني على القليلة آكل بما يقارب 4200 سعرة يوميا علشان أغطي احتياجي اليومي من السعرات الحرارية. فهذا شيء جدا ممتاز. بالسامري لو تلاحظ أنا كان هدفي إني أرفع نشاطي أسبوع وراء أسبوع، فلو تلاحظ الأسبوع الأول من شهر جولاي كان 30,000، الأسبوع الثاني كان 30,600، الأسبوع الثالث كان 32,000، الأسبوع الرابع كان 34,000، وفي نهاية جولاي 35,000. فكنت أرفع بشكل تدريجي بذكاء. اللي متابعني أكيد أنه عارف وش كنت أسوي عشان أرفع النشاط بشكل تدريجي وما أرفعه بشكل مباشر على أساس ما أضر نفسي. التريننج هيستوري في كل التمارين اللي أنت قمت فيها من لما استخدمت الساعة، بالتواريخ، بالأيام، بالهارت ريت افريج، بالكالوريز انت كم حرقت. الاكتيفيتي هنا عندنا نشاطك طول اليوم. هنا الجراف كامل زي ما انت شايف، متى نمت، متى صحيت، متى تحركت، متى تمرنت، كل التفاصيل موجودة هنا عندك. لو تلاحظ هنا تمريني كان تقريبا مدته ما بين الساعة 12:53 إلى الساعة 2:41، أحرقت فيه تقريبا نتكلم على 1179 سعرة في ساعة 51 دقيقة. هنا شرقت الشمس، هنا أنا كنت نايم تقريبا، معدل نومي كان زي ما أنت شايف هنا، أنا النوم اللي نمته 5 ساعات، الجول جبت 192. 10 ساعات من النشاط كانت 4300 سعرة أنا حرقتها، 10,000 خطوة أنا مشيتها، الديستنس كانت 6 كيلو فاصلة 3. كل هالأشياء كانت عبارة عن الأكتيفيتي لها اليوم كامل بتاريخ 17 سبتمبر. نجي للموضوع السليب. زي ما أنا أشرح لكم دائما موضوع الأكتوال سليب، زي ما أنتم شايفين هنا اليوم أنا نايم 9 ساعات، الأكتوال سليب كان 8 ساعات، وال37 دقيقة كانت ما قبل وبعد النوم، وكانت حركة، فما كانت نوم جيد، فجودة النوم عندي كانت 8 ساعات. فتقدر تشيك على كل هالأشياء. في حال أنت كنت تبغى عندك مثلا الرننج بروجرام، انت عندك مثلا هاف ماراثون وعندك ماراثون، او تبغى 10 كيلو او مثلا 5 كيلو تبغى تجريها، فيعمل لك برنامج 5 كيلو على 9 أسابيع، 10 كيلو على 10 أسابيع، الهاف ماراثون على 14 أسبوع، الفول ماراثون برضو على 14 أسبوع. لنفترض أنك مثلا تبغى تتدرب أنك تجري 5 كيلو متواصلة في 9 أسابيع، فتجي مثلا تسمي البروجرام 5K مثلا. بعدين زي ما انت شايف تحدد التاريخ اللي انت تبغى تجري فيه. لنفترض انه كان مثلا شهر 11 21 نوفمبر، فالبداية راح تكون من اليوم. انت كم حاب تتمرن
من 3 إلى 4 مرات بالأسبوع مثلا. مدة التمرين من 30 إلى 45 دقيقة، تكون لايت. بعدها سوالي بروجرام على مدة التدريب كامل، الأسبوع الأول، الثاني، الثالث، الرابع والخامس إلى يوم الإيفنت. لاحظ كيف قسم لي الأنشطة. بيوم السبت راح ألعب بس جري 30 دقيقة، يوم الأحد بس راح يكون عندي حديد، يوم الاثنين راح يكون عندي جري انترفل 45 دقيقة، بعدين موبيليتي، كور موبيليتي، جري خفيف، ميديوم رانينج، بعدين لونج رانينج 55 دقيقة. فراح يقسم لي التفاصيل كاملة على حسب ما هو يشوفها مناسب. خلاص ستارت بروجرام، وراح يكون موجود عندك بالساعة اللي قاعد تستخدمها بعد ما تعمل سينك. تقريبا هذا كل شيء أنت تحتاجه من ناحية بولر، من ناحية الديري، من ناحية الأشياء المهمة. إن شاء الله أني ما نسيت شيء. حاليا بشرح لكم موضوع التطبيق. التطبيق سهل جدا، ولكن ما في كل هالأشياء اللي ممكن تعملها بالموقع. حاولت قد ما أقدر أشرح لكم الأشياء المهمة بالموقع اللي فعلا تفيدك أنك تطبقها في حياتك اليومية. بالنسبة للتطبيق، هذا التطبيق مفتوح قدامكم. طبعا راح أغطي إيميله كالعادة عشان ما حد يهكرني يا جماعة. بالبداية أشوف النوتيفيكيشن عندك هنا، هذا نوتيفيكيشن عندي، مين مسوي لي لايك، مين معطيني تعليق، مين يبغى يتابعني، كل هالأشياء موجودة. بعدين سبورت بروفايل، أقدر أضيف أي سبورت أنا أبغاه عن طريق الزايد اللي موجود بالزاوية هنا. أضيف مثلا بوت كامب مثلا، حلو، أضفت البوت كامب موجود. مجرد ما أسوي سينك راح ينزل على الساعة دايركت. تحت الديفايس اللي قاعد استخدمه أنا، تبغى 24 ساعة ولا 12 ساعة، وين بتلبس بيدك اليمين ولا اليسار، اللغة، وكثير أشياء. لو أنت حاب تضيف ألارم برضو من هنا، لو مو حاب أو لا. هنا سمارت نوتيفيكيشنز، تبغى تشغلها أو ما تبغى تشغلها. كل هالأشياء تقدر تسويها. الجنرال سيتنج بشكل عام، تبغى النظام مترك أو أمبرل، تبغى متى يبدأ الأسبوع عندك، ساتردي، ساندي، موندي، نفس اللي بالموقع. الكيب داتا عندك اللوكال، تبغاها فوريفر ولا 1 يير ولا 2 يير. أنصح أنك تخليها فوريفر. باقي الكونكت هذه أشياء ما راح نشرحها لأنها ما تخصنا. نجي لموضوع السليب. تشوف هنا بالنسبة للسليب، شوف الأكتوال سليب بالنسبة لي 8 ساعات. أنا أوريدي نمت 9 ساعات اليوم. 37 دقيقة كانت عبارة عن انتربشنز قبل النوم وبعد النوم وخلال النوم. بالنسبة للتريننج بالأيام، هنا موضح عندي في يوم 16 وش التريننج اللي سويته، مدته. مثلا عندي هنا في تاريخ 18 كان عندي ساعة أذر اندور. في يوم 17 ساعة و50 دقيقة أذر اندور. هنا كان عندي سترينث، هنا كان عندي تريدميل مدة 45 دقيقة. فكل هالأشياء تقدر عن طريق التريننج وتقدر تعرضهم كلهم وتشوف تواريخهم وتفاصيلهم، كل الأشياء اللي موجودة فيهم. مثل هنا زي ما انت شايف، انت راضي عن أدائك، كنت مرة كويس، أموري زينة، ساعة ونص. الهارت ريت مينيموم كان عندي 70، الماكس كان عندي 120 نبضة، الافرج كان عندي 101. شوف وين كان، اغلبه كان على الزون 1 وشوي من الزون 2. طبعا تمريني كان على هالاساس، احرقت فيه 631 سعره. مره راضي عنهم، مره كويسه. الاكتيفيتي جدا مهمه. نفس الشرح اللي شرحناه قبل شوي على الأسبوع. راح نروح للأسبوع اللي بدأ في 25 أغسطس. شوف ساتردي، ساندي، موندي، تيوزداي، وينزداي، ثيرزداي، فرايداي. طبعا أحرقت فيهم كاملين 28 ألف سعرة زي ما أنت شايف. 11 ألف خطوة كان الأفرج، التوتل 77 ألف خطوة. تقدر تروح لليوم بشكل مخصص، مجرد أنك تضغط عليه راح يوديك لليوم ويعلم كم أحرقت فيه. مثلا هنا أحرقت 5000 سعرة في اليوم هذا. مارست النشاط الصباح، كان عندي كارديو، وبعدين مارست نشاط سترينث تريننج على المساء. هنا كل التفاصيل موضحة بشكل جدا كبير، من ناحية النوم ومن ناحية التمرين والمسافة والأكتيفيتي تايمز وكل شيء. ما كان في أنا أكتف ستامب أبدا. ساعات النوم كانت 4 ساعات. جودة النوم كانت 78%، يعني يا دوب أنا نمت 3 ساعات فيها اليوم. الانتربشنز كان تقريبا ساعة. كل التفاصيل هذه عن طريق الموقع. الفيد هنا تقدر تشوف الشباب اللي انت متابعهم، تعمل لهم لايك، تعمل لهم كومنت، اي شيء تبغى تشوفه عن طريق الشباب. هنا مثلا شوف سترينث تريننج عن طريق الساعة، احرق فيها 594 كالوري. بس تعطيه مثلا لايك، كومنت، اي كومنت انت تبغى تكتبه، مثلا برافو، راح يوصله وراح يحفزه. ممكن تحفزون بعض، تتحدون بعض. وبس هذا بكل بساطة خيارات التطبيق كاملة. وبس هذا كان وقتي معاكم. إن شاء الله أني قدمت لكم الزبدة، وهذا المهم من الفيديو هذا. الفيديو هذا جدا مهم. قبل ما تشتري
اي منتج من منتجات بولار على اساس الترجمه على ارض الواقع. كثير منا يدفع مبالغ جدا كبيره على ساعات رياضيه عشان تتبع النشاط البدني حقه، بس للاسف ما يستفيد منها. كل اللي يستفيده صوره سناب شات اني انا حركت الرقم الفلاني من السعرات، وهذا انا اشوفه مو اكثر من هياط. فلازم انت كرياضي تعرف وش تاكل وتعرف انت كم قاعد تحرق علشان توصل لنتيجه في تطوير ادائك. ان شاء الله باذن الله ان هالفيديو قدم لك فائده جدا كبيره من هالناحيه. اسال الله لي ولكم التوفيق. هذا واقول قولي هذا واستغفر الله العظيم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.